السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ اموركم مزيانه؟ زعما تنقص الصوت. كي دايرين؟ اموركم مزيانه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال يا ربي. واول حاجة شكرا للبنات كاملين اللي دعاو معايا، وشكرا للبنات اللي سولوا فيا، وشكرا للميمات اللي هما دخلوا سولوا فيا. شكرا لكم بزاف. شكرا على الدعوات ديالكم، شكرا عن الدعم ديالكم. صراحة فرحت مني شفت هذوك الدعوات ديالكم وداكشي. واول حاجة البنات، كما غتشوفوا البنات من الفيديو او من العنوان، الصراحة كتراكم عليا الهضرة، ما تنبقاش نعرف ما نقول والله. تصدمت البنات اليوم واحد الصدمة، الحمد لله على كل شيء، جات من عند الله مرحبا بها. البنات البارح البنات من بعد من نهار الاثنين، اول مرة كنبات في داري هي البارح، فهمتوا؟ يعني من نهار الاثنين انا البنات كنبات مع خالتي سميرة ومرت ولدها وعيالات مرت ولدها ووليداتها. ولكن البنات البارح كانت هي مشات تشوف بنتها، فانا ما قدرتش نبات معاهم. المهم الدنيا مع مخلطه وداكشي، ما قدرتش نبات معاهم. البنات اللي سولوني سكينة واش النات، انا حمد ما كاينش، فكان ما يمكنش نبات بوحدي، والدار البنات déjà مهددة وبوحدي ما يمكنش ليا، يعني خافت ما نقدرش نريح فيها بوحدي بصراحة، خصوصا الناس داري انا راه هاد الحاشيات ديال الشراجم كلهم ولا l'espace ما بين الحيط وهذوك المهم ديال الخوامي غنوريهم لكم، والبالي يعني ما بين البوله والحيط ولات واحد المسافة قد هاك، البولات طاحوا. غنسالي ان شاء الله نوريهم لكم في الفيديو. مهم ما علينا هادشي كامل ماشي مهم، يعني ما همنيش انا هادشي كامل والله ما همني. واخا قلت هكا الحمد لله مني ما وقعت حتى شي حاجة، راه الحمد لله. فكيف شفتوا كنت كنبات مع خالي سميرة وداكشي، والبارح البنات بت في داري. فالمهم هنا البنات المختار ديال الحارة او ديال الحارة او ديال الحي اللي هو المقدم، كيقولوا ليه حنا في المغرب مقدم، هنا كيقولوا المختار. مني جا هاد الشيء وكانوا المدود اللي مهددين انه غيضرب في اي لحظة وداكشي. الديور اللي قدام دار واحد الموظف من البلدية والمختار ديال الحارة او المقدم صافي. ودار الديور اللي قدام، ماشي الديور اللي قدام عندهم دار لهم. انا البنات غير كاريه، يعني داري غير كاريه، وكاريه البنات على الجهد ديال الجيب ديالي، يعني داك الجهد اللي غنقدر نحط في الشهر. راه البنات كاين كتشوفوا البنات كاريين appartement، كاريين ديور داكشي غزال، ولكن راه كل واحد كيمشي على قد الفلوس او على قد المستطاع ديال الجيب ديالو. يعني ما بقاتش في انني كاريه، ولكن راه على حساب مدخول كل واحد وعلى حساب واحد واش غيستطيع نخلص شهر او شهرين وما نبقاش نخلص، فهمتوا؟ فانا البنات كاريه في حي عادي، ماشي شعبي وماشي حي عادي يا البنات. المهم ما علينا من هادشي كامل. من حظ ديالي الدار اللي ساكنة فيها انا البنات قديمة، راه وما كنتش البنات بيت نسكن فيها، ولكن العام الاول ملي تحولت ليا تحولت في البرد، ما كاينش الكرا، يعني ما كاينش الكرا في البرد. هنا معروفة في تركيا في البرد ما تلقايش الكرا، واخا ما عرفت اش ديري، يعني قليل انت والزهر ديالك. فمهم وقع جا عندي اليوم من الدار دق عليا سلام سلام. المهم بقيت غير انا وخديجة، هاد الثالثة والطبقة الثالثة والرابعة راه خرجوا. قال لي راه غتخووا الدار. علاش؟ المهم بلديه ملي جاو شافوا الدار وداكشي انها الدار خاصها تعاود تصلح او تعاود تقاد من الاول، حيتاش مهددة حتى هي بالخطر. يعني واخا الحمد لله ما بقات حتى شي حاجة وداكشي خاصها تعاود. يعني قال لي راه ماشي انا بغيت نخرجكم او شي حاجة، راه. كنا قال لي يعني العمارة كاملة غتخوي الدار. فقلبي قال لي على راسك وحاولي ما تبقايش تجلسي في الدار بزاف. واحد البنت قالت لي انا تنوقع لي بحالك، واحد البنت هي كاينه في هذه في كونيا، قالت لي سكينة تنوقع لي بحالك وما بقيتش، قالت لي رجعت الدار، خليت داري، قالت لي بكل شيء ليها ومشيت. انا اختي البنات انا ما عنديش عاد من نريح، فداك الشيء علاش مجبوره انني نبات في داري او نريح في داري، يعني مجبوره. اللي مكتبه علينا الله راه هي اللي غيكون، وداك الشيء اللي مكتبه علينا الله راه غيجي. صافي البنات، ف قال لي تخوي الدار. ما نكذبش عليكم، ما الحي اللي انا ساكنة فيه ما لقيتش، عرفتي مني قال لي مع الجوج وانا خارجه كنقلب ما لقيتش، وتقول ما لقيتش، يعني دار تقلب تعيد كلشي الديور عامرين، خصوصا البنات الحي دابا اللي ساكنة فيه مع فيه السوريين بزاف، كاع اللي كانوا في انطاكي، في انطاكيا، اللي كانوا في اضانا، واللي كانوا في سميتو، اللي كانوا في اضانا واللي كانوا في غازي عنتاب، كلهم عائلاتهم هنا جاو، فهمتوا؟ يعني شي جالس عاد شي دير الكرا ما كاينش. وقالت لي واحد السيدة هنايا، قالت لي سكينة شوفي السمسار، السمسار البنات حنا في الحي ديالنا ما كاينش عندنا، يعني باش السمسار خاص نمشي ليه واحد الحي اخر هنا حدايا عاد نشوف. والسمسار البنات اللي بغيت نشوفو يعني خاص يعني فلوس، يعني ماشي بحالنا حنا في المغرب كتعطيه مثلا 100 درهم ولا 150 درهم ويشوف ليك. هنا لا، هنا قد اللي خرج معاك قد اللي غتخلصيه، يا 2000 يا 3000 على حساب. وبرات هاد الحي البنات كاين الكرا غالي، خصوصا دابا البنات بدا الكرا غالي. فالبنات بغيت غنقول لكم من هادشي كامل ما كانتش طايحة ليا على البال. انا شوفوا اصلا كنت بغيت نبدل هاد الدار، حيت البنات اول حاجة انها ما فيهاش الشمس كما كتشوفوا معايا في فيديوهاتي، ديما داري مظلمة، ولكن ما كنتش بغيت نبدل دابا، كنت بغيت نبدل حتى الصيف، حيت الصيف كاينين كيكونوا الديور كيخواو، كتلقاي ممكن تبلانيه plan اخر. الحمد لله ودعوا معايا البنات انني نلقى الكرا. الرحيل في البرد صعيب بزاف، وانا جربته عام الاول، وخصوصا البنات هاد العام كثر حسيت داكشي كلشي يجي حق الله، راه جالسة ومخلوعه. هاد العام كثر، هاد العام البنات راه الثلج، البنات في بورصة راه الثلج ديال بصح. فبغيت نقول لكم من هادشي كامل اللي كتعرف البنات اللي متبعيني كيتفرجوا فيا من السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين، اموركم مزيانه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد ونهار جديد البنات، وبديت القلاب البنات على الدار. واه على برد. غادي البنات نشوف واحد الدار، عيط لينا السمسار وغادي نشوفه، وكنتمنى تعجبني. نشرنا غير تحتيه بحال هادي. صافي البنات غنمشي نشوفها ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي تكون واخا مشمشه على الاقل. عيطنا البنات، عيطنا السمسار دابا قالنا راه كاينه واحد الدار، هو كاع ما كيخدم لحد، ولكن مني لقى واحد الدار خاوية صونا لينا وقلنا لي غنجو دابا. ايوا البنات هانتوما معايا، غير هي بنت في حي اخر ماشي هنا. غنمشي البنات نشوفها، يا ربي دعوا معايا القدر. عرفتوا البرد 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 البرد، اليوم راه شوية كاينه الشمس بحال هكا، واخا الشمس كاين البرد. اما البنات ما نقولش لكم هاد السيمانة تبارك الله دازت كلها الشتي الثلج، الشتي الثلج. اليوم شوية يا صار البنات، هادشي اللي كاين. بقاو مع الفيديو. الفيديو البنات اللي حطيت ماشي قبل هذا، حيت هذا ديال الدار انا باقا ما حطيتوش لكم، حطيته ما كاينش تفاعل نهائيا، ما عرفتش علاش. كنتمنى تفاعلوا مع الفيديو. وتخلوا على الاقل اللي ما كيخليش commentaire، غير كيدخل يتفرج ويخرج، خلوا غير les likes باش نعرف ان الفيديو راه كيتشاف وراه كتبغوني من القلب. وهادشي اللي كاين البنات، وشكرا على الدعوات البنات اللي دعاو معانا. البنات حنا باقين وقالوا كاينه شي حاجة الله اعلم، الله اللي عالم، يعني حنا راه غير سبب داكشي غير هضره، ولكن الله اللي عالم كلشي. قالوا داك الاخبار كاين نهار 13 اللي هو اليوم، والحمد لله 3 ساعة باقي ما كاين والو، و14 و15 يعني 3 ايام. انا البنات البارح سمعتها في الاخبار، قلت الحمد لله تهدنات الوقت وكل شيء. مني سمعتها في الاخبار والله البنات ما كنعس، قال الله وجهي راه يبين لي، وجهي راه يبين لكم العرض. وليت بحال ديك اللي عندها الله يسمح لي 60 عام. لا صافي البنات، المهم البنات لا قدرت نصور الدار غنصورها، الا عجبتني وغناخذها غنصورها. طبيعة الحال ما عجبتنيش راه ما نقدرش نصورها حتى نشوف الدار اللي انا بغيت. وهادشي اللي كاين. المهم بنات غتشوفوا في الفيديو راه فيه، هذا الفيديو راه فيه 3 ايام، فيه يومين البنات. صورت لكم نهار السبت مني قال لي السيد، ونهار الحد البنات خرجت نقلب هنا البنات، مشيت ما عجبتنيش الدار ورجعت مشيت البنات ليوزبير، كنا مع مشينا نشوفوا البنات ود لوسي فتح وطرقنا خدينا ليهم. كعارفين الدراري الصغار، مرت لوسي عندها تويميين وعندها واحد صغير صافي، وكان حمد باش ياخذ لهم داكشي ديال السقاطه، وانا هنا جلست نقلب قال لي اللي فيا ما يهنيني. المهم الناس درت الفولار عجل البنات، عييت ضرني البنات من كثرة ما دارت على الديور. شوفوا ضرني السمر، مشيت خديت هاد القميجه لبستها من الفوق، واخا كنت لابسه col manteau. المهم البنات ما لقيت حتى شي حاجة، لقيت شي حاجة تحمر الوجه اكفس من هاد الدار اللي انا ساكنة فيها. ف قال لي السمسار لا لقيت شي حاجة غدا ولا بعد غدا نعيط لك. ايوا هاني كنت انا جيت البنات ما جيتش للدار، مشيت عند لوسي مشيت عنده. ترجع على هاد السخانه البنات الفراش، شتو البرد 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 صافي البنات. مشيت عند لوسي تعشيت عنده، شعلته صافي. ومن بعد البنات مشيت ليوزبير، جبت واحد الصخرة معايا، قلت غيجيبني يعني ما نهز حتى شي حاجة، جبتها معايا صافي. جبت واحد الميكات قلت زعما فاش نجمع فيهم الحوايج. البنات لما لقيتش الدار ما عندي ما ندير، يعني ما نخرجش من هنايا، حيتاش انا البنات مني سولت واحد البنت قالت لي السكينة يقدر يقول غير داير لكم يعني غيقول بكم باش بغا يكري يمكن الدار بكثر. مع البنات دابا كلشي زاد في الكره، وحنا كان زاد علينا في شهر 7، كنزلنا في الكره في شهر 7، دابا ما عرفناش صافي هادشي اللي كاين. المهم غنكمل معكم فيديو حتى الصباح ان شاء الله اش غندير فيه، هادشي اللي كاين. بقاو مع الفيديو.